كيف ما قلت، الاشتغال كان عندنا على مده 5 سنوات في الاطار الحزبي والقرب مع الساكنه، والحمد لله المواطنين تاقوا فينا، واللي كنشكروهم على الثقة اللي داروا فينا، وحنا كنلتزموا معهم بالبرنامج الحزبي اللي غادي ننزلوه ان شاء الله على مستوى مدينة الرباط وعلى المستوى الوطني ان شاء الله. بالنسبة للمنافسين اللي كانوا عندنا، ما لا كما قلت، حنا اشتغلنا على les objectifs ديالنا، والحمد لله حنا وصلنا لهم، وكنتمناو نكونوا عند حسن ظن المواطنين اللي تاقوا فينا. شكرا. كان شعور عادي كدائره الموت، بحال الدوائر، بحال اي دائرة في المغرب. المهم اللي كان هو ان كيف ما قلت، l'objectif ديالنا نوصلوا ليه ونكونوا، ولكن نوصلوا ليه بالثقة ديال المواطنين، ماشي نوصلوا ليه غير هكاك. وكان كنشكر الساكنة والمواطنين اللي تاقوا فينا وصوتوا علينا، وكنقول لهم بان راه غادي نكونوا عند حسن ظنكم ان شاء الله. الالتزامات اللي درنا معاهم راه غادي راه ننزلوها في اطار هذاك الشيء اللي وعدناهم به. نعم. تنتظروا انكم تفوزوا في الدائرة الموحد بحكم انك رئيس الحكومة مرشح فيها؟ كنا كنتظروا الفوز. انا كما قلت اشتغلنا وكنا مع القرب من الساكنه، وكان الطموح اللي كان عندنا هو هذا، والحمد لله احنا وصلنا ليه.